ابو خضير، البارح حلمت حلم. خير ولا ما جرى خير؟ شنو الحلم؟ البارح شفت ابوي بالمنام بالبستان، كانت بيه عوش وعيوش. ايوه، انطاش عنقود عنب؟ لا، ما انطاني عنقود عنب. هلا. انطاني ثلاث رمانات. ايه، وبعدين؟ انطاني ثلاث رمانات، قال لي واحدة لتشا، واحدة الخضر، واحدة لبخضر، وقال يسلم عليك، وقال قولي لبخضر خلي كل جمعه يسوي عشاء. ابوك الله يرحمه من كان بالدنيا يشتغل بالربا، والاخر زاد يشتغل بالربا. إيه، ما اعرف، يعني انت الرمانات بده ياخذ بدل عشاء، ما اعرف شو بدي اقول لك. بحياته ما طلب منك طلب، بس هالمرة طلب منك. ايه، تكرمين انت وياه. شلون شفتي؟ شلون وضعه؟ والله وجهه منور ولابس ابيض وحواليه خضار ومية، بس شايل شنطه مثقلة عليه ما عرفتها. يا مرة كنتين بظهروا ابوك مو كان دكنشي وقمت واسعة، هذن من اكل الربا والحسابات هاي كلها مسجله بالشنطه محطوطه، عرفتي؟ بعدين ابوك الله يرحمه، يعني شلون بدي اقول لك، الله يرحمه ويغفر له، كان ما يخلص منه لا الدراب ولا الجار، وكان على طول البطحه بسده وما يخلي واحد من شره. يا بنت الحلال، ما حد كان يطيقه. الله يرحمه ويغفر له، احسن شيء ادعي له بالرحمة. الحق مو عليك، الحق علي انا سولفت لك. ايش بيك؟ يعني كذب يعني؟